مرحبا صبايا، كيفكم؟ رجعت لكم فيديو جديد. اليوم الفيديو كله نشاط وحيوية، وصارت معي قصة حبيت أخبركم إياها. هلا كنت أنا ما حابة أحكي فيها، بس بعدين قلت مشان تستفيدوا أنتوا بنفس الوقت كمان، إذا حدا مرنا بنفس التجربة يفيد غيره أو يفيدني بشغلات كمان أنا ماني منتبهة عليها. فقبل ما نبلش حابة هيك نشرب قهوة، بس قهوة غير شكل تعلمتها جديد هون، قهوة الشوكولات، وكتير طيبة ولذيذة وصرت أدمنها وكتير رح تحبوها. يلا خلوكم معي. هلا انا عم بعمل قهوه الشوكولات، كتير عراقيات بيعملوها، كتير بسيطه، طريقتها كتير سهله. اول شي حطيت 3 معالق صغار نسكافيه، بعدين ضفت فوقهم معلقتين صغار نشا، وبعدين بضيف سكر حسب الرغبه، شلون بتحبوا السكر ضيفوا انتو. وبعدين بضيفوا فوقها هدول الشوكولاتات، هن عباره عن كراميل ما شوكولاته، انتو احكوا لي بالتعليقات. وبعدين بنضيف فوقها كوب حليب، بتحركون كلهم مع بعض وبيصير عندكم قهوة لذيذة كتير وطيبة كتير. وجربوها وقولوا لي رأيكم فيها. حبيت أحكي لكم عنها وأنا دقتها وحبيتها، وعن جد بتستاهل التجربة. شوفوا هيك بتكون سماكتها، شايفين؟ كتير سماكتها حلوة، بتطلع سميكة يعني. تفضلوا على القهوة. هلا خلصتها، هلا بحط فوقها فستق حلبي ناعم فوق القهوة هاي الشوكولات، بتعطي طعم كتير طيبة. وإذا جربتوها قولوا لي رأيكم فيها. هلا رح أحكي لكم شو صاير معي. أنا لما جيت على 40 صار عندي وجع بدرسي. أنا كتير بعاني من مشاكل بسناني بسبب إنه لازمني جهاز تقويم من زمان. بيقولوا الدكاترة هذا الشيء بتركيا، قالوا لي انه ما بدك يعني قلع اسنان بهون بأربيل، قالوا لي لازم تقلعي 4 اسنان وتحطي جهاز تقويم. وانا لهلا يعني ما اخذ هذا القرار، لانه هذا القرار كتير صعب. ليش احذركم؟ جهاز تقويم بده يضل سنه بالفك، مو بس هيك متعب وبشدوا لك اسنانك وممكن يوجعك راسك. وانا عندي شغل كتير وضغط كتير كبير كعائله كاولاد. اكتشفت كمان كحياتي مو مستقرة كانت الفترة الماضية. فلما لازم تاخدي هذا القرار يكونك انت مرتاحة من كل شيء. في كتير امور بحياتنا بتصير معنا اكيد ما بنحكيها ولا بخبركم اياها. ما بحب لاني وجع راسكم، بحب انه اعطيكم الشيء الحلو، نتفائل فيه ونبلش فيه ويومنا حلو، ننبسط، نقضي وقت حلو مع بعضنا. فانا هي المشكلة عم تصير عندي. فالمهم انا لما وجعني درستي رحت عند الدكتور الاسنان وفرجيته، قال لي عندك خراج. قلت له الدكتور انه هلا رمضان ومو خرج يشيله. قام اعطاني ادويه، قال لي ما فيك تطولي كثير، لازم ترجع. بعد نص رمضان هيك انتفخ خدي، ما بعرف اذا انتبهتوا علي بالفيديوهات، هيك كان في عندي خدي انتفخ. اعطاني ادويه وراح الانتفاخ وانحلت المشكله. وبعدها باسبوع كمان رجع انتفخ خدي هيك ومن الخراج، ورجعت اخذت ادويه وقال لي الدكتور لازم تيجي تعالجي. انا صراحه بيني وبينكم يعني
برمضان كان وقتي كتير صعب كتير مضغوطة، فما قدرت، قلت لحالي بعد العيد أكيد بدي أروح أصلحه يعني وأعالجه، مع إنه هذا السن يعني أو هذا الضرس ملبس حشوة دائما يعني، فهمتوا علي؟ ما كان فيه شيء سبحان الله، فجأة أجاني وجع لإله. فبعدين هون بعد ما مر الوقت وهلا بهالوقت الحالي فجأة حسيت بالحنك انه فيه مشكلة، شو هالمشكلة ما بعرف، بس حاسة هون في فرق بين هون وهون من جوا، ما بقدر اوصف لكم الشعور اللي عم بحسه، يعني لما بلمس بحس انه في غريب هون وهون. فتحت على اليوتيوب قرأت انه ترك الخراج بيؤدي للوفاة، بيؤدي كتير شغلات، انا خفت وارتعبت وصار عندي ردة فعل صراحة. فاليوم اخذت موعد بدي اروح عند الدكتور واعالجه خلص 100%، واشوف شو بده يحكي لي الدكتور ونشوف مع بعضنا، بس قبل رح ابلش روتيني وعندي تنظيفات وعندي شغل بعد العيد ما اشتغلتها، خليكم معي وان شاء الله بنروح مع بعض عند الدكتور. يلا تعالوا، بس اشربوا قهوتكم قبل ما تقوموا، انا رح اشرب قهوتي على رواق. من خوفي انه عندي موعد دكتور اسنان بفضل طول اليوم هيك متوتره ومو مرتاحه، فبحب اغير من نفسيتي، فحبيت اغير شلفة التخت واعملها بهذا الشكل بطريقه البابيوني او طريقه الفراشه، كتير حلوه عن جد بتغيركم نفسيتكم. كنت جايبة هذا الصفط المحارم لغرفة النوم، كتير حبيته، سعره 3000 دينار. وحبيت انه فيه لون زهري كمان بسيط وكتير لابق لغرفة النوم، وانا كان لازمني واحد، وهذا بيجي على فكرة بلاستيك بس موديل وعن جد بياخذ من العقل وكتير حلو وكتير ضروري، مثل ما بتعرفوا احسن من نكتة المحارم، انا بحب الترتيب، يعني هيك العين لما بتشوف الشغلة مرتبة غير شكل. بدي نظف الغسالة، رحت مرتين على السوبر ماركت دورت على منظف للغسالة ما لقيت، فقررت خلص نظفها بالمواد الطبيعية الموجودة عندي بالبيت. أول شي نظفت الحوض مكان اللي بنحط فيه ضوء الغسيل، أكيد هذا لازم نتأكد إنه ما في تراكمات من قبل. نظفت الفلتر ما يكون فيه مثلا شي علقان مصاري شعر أي شي، الواحد يدير باله من هالقصة. بعدين بنجيب بحوض الغسالة مكان ما نحط الغسيل بنحط نص قنينة خل الابيض، وبعدين هون كنت عم فرجيكم في قديش اوسخ. بعدين بضيف فوقها معلقتين كربونات الصوديوم وبسكر الحوض. هلا من فوق بضيف مكان بنحط الدواء الغسيل معلقتين كربونات الصوديوم بسكرها. هلا بدي شغلها على درجة حرارة مثلا انتوا اللي بتحبوا، كل ما كان درجة الحرارة عالية كل ما كان احسن، يعني يا 60 يا 90 ما بتفرق، وتكون ساعة. وبعدين بعد ما اشغلها هون ببلش اضيف كمان نص القنينة خل مشان تنظف 100%.
كتير اجاني على الخاص على الانستا تسنيم بدنا حل للغبرة، فحبيت شارككم هي الطريقة كتير كويسة للغبرة. حتحطوا معلقة صغيرة كربونات الصوديوم مع مي ومنخضها منيح منيح ومنرشها بالبيت. أول شي هي معقم كتير قوي، بنفس الوقت بتخلي الغبرة تهدى وما تتطاير بالهواء، وبنفس الوقت بعد ما تهدى هون انتوا بلشوا كنسوا وبتروح الغبرة، وهيك بضل البيت أقل غبرة. أنا رايحة على أساس إنه عندي خراج وبده علاج وشي بسيط، فرحت لعند الدكتور قال لي الله بيحبك إنه جيتي، لأنه وصلان الخراج لعند العظم، يعني كان بشويتان رح تحتاجي لعملية جراحية. والخراج عمل ثقب باللثة وصار يطالع القيح، مشان هيك ما بقى تحسي بوجع للدكتور. وفوق كل هذا إنه روح لك درسك وروح لك الدرس اللي جنبك اللي جنبه آسفة، فكان أنت على أساس تعالجي درس واحد أنت هيك قضيتي على درسين وصار بدهم تلبيس، وكل درس بده تلبيس 100 ل 150 دولار تلبيستهم، يعني كمان ما بقى مثل السن الطبيعي. السن الطبيعي أحسن بكتير. والله كتير اتضايقت وانقهرت لأنه أهملت صحتي. وبعد ما فتح لي الدرس الدكتور قال لي كمان فوق القدر، يعني قال لي أول مرة بشوف سن مثل سنك، إنه عندك أنت مثلا عصبين، عصب مسوس وعصب ما فيه شيء. سبحان الله، قال لي هذا قدر، قال لي هي حالة استثنائية جدا جدا بالطب الأسنان. فكتير والله اتضايقت، بس الحمد لله هيك نصيبنا. اليوم عم بعمل على الغداء أكلة مشهورة كتير بالعراق اسمها تشريب اللحم، يعني لازم العراقيين اليوم يفجروا الفيديو لايكات ويفجروا لي اشتراكات، وكل حدا بيحب الأكل العراقي يفجره عشان أشارككم أكلات عراقية طيبة، إنه كتير شغلات عم أتعلمها هون وحابة أشارككم إياها. فشو رأيكم نشوف تفجيرات اللايكات عشان دائما ننزلكم. أول شيء قطعت البصل، بتحبونه على مصر اللي بتحبوه، حطيت له زيت وقليته. بعدين كنت سالقة اللحمة، حطيت اللحمة مثل ما شفتوا، وكنت عندي حمص مسلوق وضفته فوقه. بعدين هون بضيف الملح والكركم، وكمان في ناس بتضيف له مثلا بهارات التشريب، ما بعرف، انا ضفت معه هيك بهارات دجاج طيبه. واخر شيء بنضيف مرقه اللحمه اللي عملنا فيها اللحمه، وكتير طيبه هالوصفه.
هون جبت كمشة هيك رز ناعم غسلته وضفته فوقه، وبهدي النار لحتى يستوي الرز بكون طبختنا جاهزة. عقولة اخواتنا العراقية حرامات حرامات ما تجربوها. تحطوا خبز، تحطوا رز ابيض، بعدين فوق التشريبة، وبتحطوا المرقة والمكسرات والزبيب وكلوها. يعني انا حسيتها في شبه هون للمنسف الاردني، بس كتير لذيذة، كل واحد له طعمه. هون بالليل قال لي زوجي قومي ننزل نتمشى عشان تغيري من نفسيتك، لاني شافني هيك متضايقه بعد ما يعني عرفت شو صار معي بسناني. فلي والله كتير بتغيري نفسيتك، فالحمد لله والله نزلت تغيرت كتير نفسيتي. هلا منكم رح ينصدم انه انت نازله تتمشي ولا تتفرجي. هذا كله موجود من خدمات المجمع، محلات، اكلات، كل شيء بيخطر ببالكم. يعني بتحسوا حالكم داخل المجمع في سوق هيك صغير وحلو، بتتفرجوا بتغيروا الشكل كمان.